حالة طقس على IFM. عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. هذا حالة طقس نهار الخميس 6 جوان على راديو IFM 100.6. Demain إن شاء الله ال lever de soleil مع 4:58 وال coucher du soleil مع 7:37. في Grand Tunis السماء مسحبة بالقدا، الحرارة 27 درجة والريحة قوية. في الليل ينقص السحاب شوية، الريح تبقى قوية والحرارة تولي 17 درجة. تينجا في ولاية بنزرت مصباح تبدا تسحب على الاخر، الريح قوية بالقدا، الطقس خايب اما الحرارة 29 درجة. Bon في الليل تصب المطر، الحرارة تولي 16 درجة والريح باقي قوية. دار شعبان الفهري ولاية نابل السماء مسحبة برشا الصباح، تزرق الشمس العشية، الريح تمشي وتقوى والحرارة 22 درجة. في الليل السماء ترجع تسحب على الاخر، température 17 degrés والريح لا قوية لا ضعيفة. في ولاية صفاقس ما فماش برشا سحاب، الشمس مدافية الدنيا، 24 درجة température والريح معتدلة. في الليل السحاب يحوس في السماء ماشي جاي، température 19 degrés والريح ما تقواش. Le conseil du jour، الطبيعة راهي حساسة وتحب زقزقة العصافير، هذاك علاش لازمنا نسايسو عليها برشا. ساعات في les espaces verts اللي عنا تلقى ثنية صغيرة باش نمشيو فيها من غير ما نعفسوا في النباتات، وفما ناس juste هكاكا خاطرهم بخليين يجيو يقصوا ويعفسوا على النباتات لين يقتلوهم. Les plantes nous font vivre، حسوا بيهم شوية امان. نتعداو le petit coucou les auditeurs نتاع IFM في الخارج، on les salue tous، surtout اللي في موناكو. خسارة bon ils peuvent pas profiter de la plage خاطر الدنيا باردة شوية في النهار، ما تفوتش 17 degrés température. Bon اما ريحه ضعيفة. في الليل عندهم 14 درجه الحرارة وسما صافية. اما احنا هوني في تونس نفكركم اللي عندنا سما مسحبه بالقدا، 27 درجه الحرارة وريح قوية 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 قوية. Voilà، كان طرتوا ما تقولوش ما قالتلناش. كان هذا حالة طقس على راديو IFM 100.6. بسلامه. حالة طقس على IFM.